السلام عليكم المشاهدين، كي داير؟ لاباس؟ كي داير مع الصحه، العائلة ديالكم، وليداتكم، بنياتي؟ جيت اليوم وتنشكركم بعدا. هو الاول تنشكر وليداتي وبنياتي، الله يسهل عليكم بكبيركم بصغيركم، متبعينكم فاطمة وخالتكم فاتحه، الله يجعل ربي يسهل عليكم. اليوم بنياتي ما عمري شاركت معكم سباغيتي، غنديرها ليهم العشاء وليداتي. نتوما تتشوفوا حكيت مطيشه، هي مطيشه، درت واحد 4 ديال الحبات، ها هي تتشوفوها. عندي واحد شوية ديال المطيشه ديال الحك حيت انا تنجمدها في الفريكو وليداتي. عندي المعدنوس والثومه، ها هي المعدنوس والثومه، تندير غير المعدنوس ما تنديرش القزبر، القزبر ما تنديروش. عندي واحد الضامه ديال الدجاج وضامه ديال هو شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار وورقة سيدنا موسى وشوية ديال السكينجبير. سمحوا لي بنياتي ما حطيتش معاكم الكفتة، انا عاد غنوريها لكم وصافي. وهذا هو الفرماج الزين، ها هو الفرماج حتى تطيب السباكيتي عاد تنديرها. عندي شوية ديال الزيت البلدية وشوية ديال الزيت الرومية، والكفته راه ما حطيتهاش معاكم، انا غنوريها لكم وليداتي. بسم الله، حتى يطيب la sauce عاد ترمي الكفتة. تندير هاد المطيشه ديال الحك تنديرها في دقه واحدة. هاد الطامة تنديرها حتى هي البزار، الملحة، ورقة سيدنا موسى، هذا المعدنوس حتى هو تنديرو، الثومه انا ما تنديرش فيها البصله وليداتي. هذه سريعة دغيا توجد. شوية ديال الزيت البلدية وشوية ديال الرومية. صافي هذا الفرماج الزين. وهاد السباكيتي وليداتي هادي اللي خديت، هاد كما تشوفوا صافي هادشي اللي خديت. وانا غنوريكم الكفتة. بنياتي ها هي الكفتة، ها ديال ال bébé ماشي ديال اللحم، هانتوما تتشوفوها ديال ال bébé. والتحميره انا نسيتها معكم وليداتي، ها هي انا غنديرها. هذه سريعة دغيا توجد هاد الماكلة. صافي انا درت الماء يغلى، ايوا دابا غنطيبها وعاد غنلوح هذا الكفيته تا طيب la sauce، مع طيب la sauce عاد غنلوح. يلا تابعوني وليداتي. هانتوما بنياتي من بعد la sauce هو تيطيب، هانتوما تتشوفوه ها هو السباكيتي، ها هي تتسلق. دابا غنزيد معاكم الكفتة بنياتي، ها هي. سمحوا لي انا تنصور غير بيد وحده. يلا تابعوني تنطيبها وليداتي. تيجي la sauce زوين تيجي. يلا وليداتي تابعوني. سلقتها وهذا صفيتها الكسكاس و la sauce ها هو صافي طاب. انا غنديرها بنيتي، غنحطها في la sauce. بسم الله، هانتوما تتشوفوا. غتجي زوينة. يلا وليداتي تابعوني تنحطها في التفصيل. بنياتي ها هي طابت، نتوما تتشوفوها كي جات، راه تجي زوينة معلكه. يلا انا نحطها في التفصيل وتابعوني وليداتي. ها انتم بنياتي من بعد طابت وصابتها في هذا، نتوما تتشوفوها درتها في التفصيل وراه تجي زوينة بنياتي وسريعة دغيا تتوجد، ماشي زعما هذا. ما عمري شاركتها معكم وليداتي، انا تنديرها ما عمري شاركتها معكم. وتبعوا الطريقة ديالكم فاطمة، تيجي زوينة بنينه تجي. ايوا هانتو درت الفرماج. ايوا صافي هادشي اللي كاين عندي وليداتي بنياتي، واللي هي تتوحم تسمح لما فاطمة. السلام عليكم. جيت نشارك معكم واحد العصير ديال الخيار والزعتر، كيجي رائع وصحي في نفس الوقت، مكونات جد بسيطة. عندي الخيار، واحد نص كيلو ديال الخيار، وواحد لتر الماء، جوج معالق ديال سنيده وسكر حبيبات، وواحد المعلقة كبيرة ديال الزعتر مطحون. كندوزو كناخذوا دوك الخيارات ديالنا، كنقيوهم، كنقطعوها كقطع وكنديروهم في داك لتر ديال الماء كما كتشوفوا معايا. هو يعني عصير ساهل وصحي في نفس الوقت. صافي كنديروا دوك الخيار ديالنا في الكاس ديال الطحال الكهربائي، كنضيفوا ليه واحد المعلقة كبيرة ديال الزعتر اللي مطحونه، واحد جوج معالق ديال سنيده اولا سكر حبيبات، نتوما على حسب الذوق ديال بغيتو الحلاوة، بغيتو يكون على حسب الذوق، المهم ديال الحلاوة اللي بغيتو نتوما. انا درت واحد جوج معالق كبار. صافي من بعد كندوزو باش كنطحنوه الخلاط الكهربائي ديالنا. كنطحنوه مزيان مزيان. صافي ملي كنطحنوه هو العصير ديالنا واجد، ساهل ماهل. تقدروا نتوما تضيفوا فيه التفاح اولا او شي حاجة بغيتو، شي dessert، ما بغيتوش غير هكا تيجي رائع وزوين. ديروه في الثلاجة تيبرد وتقدموه. وهذا هو العصير ديالنا، تنتمنى يعجبكم وتجربوه، وما تنساوناش من les commentaires ديالكم زوينة، وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء. والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.